أنا واقف قدام دار تعدي دورية بالسجن. نكذب عليك، قاعد في ايديا حاشين كعبة كبيرة قاعد نشرب. هبطولي بالمطركات ويدين بيل، ضربوا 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 ضربوا، هربت للدار مع قدام بابا وقدام امي. معناتها ما خلاو لي حتى شيء، كسروا لي داري، دواي تكسر، ساقاي تشلت. شكون ضربوك؟ وين؟ زاد جابوني لهنا. هما باك الواحد باك المطراك حسيلو مركبينها له منا ومنا. انت خو انيس؟ انا حاضر على الواقع كيفاش جبت خويا للسبيطار لهنا. جبته انا وبابا جابوه l'ambulance، طاحش خويا، جبته بال ambulance، جبته لهنا للسبيطار، دخلناهوش للسبيطار، عملنا سكانر كامل، مدلنا طبيب الورقة اللي هو لاباس، روحنا ناخذ له ال pommade هذايا وال traitement، راه عنده فصعه في الساقين، هزوه بالشريط هذايا في المركز هذايا تاع اليد من تاني، عملته هاي الورقة هذه، خذوا له الدواء هذايا. معناها انا ما في باليش يوصل الحاكم ولا، اما ينجم يروح على روحه. حكاية الحاكم امورهم هذيك، عملوا كي هزوه بالبلاكه، حطوه في الكرهبه، قيش نطل عليهم نغزروا لهم كيما هكا. تصور انت انسان خويا ممدود هكايا وطاح وسروال طايح والسيب نتاعو طلع سقيف فوق الحاشم ولا هنا حاشاك، صب عليه في الماء، عمل له هذايا بدنه ما لقاش فيه الخير، مش لقى فيه انا الخير. تي جرثوم هذا، جرثوم هذا، وهزوا واحد منا واحد منا واحد مساقيه منا واحد منا وهزينه. بعد ما جابوني للسبيطار الطبيب قال لهم لاباس، هزوني للمنطقة، هزوني للمنطقة بقيت في غيبوبة في نهارين. كي قمت جابوني للسبيطار، بت ليلة في السبيطار، جاني الطبيب قال لي خلي ايمانك بربي كبير، سلسل دارك راهو تكسر وساقيك راهي تشلت. وزيد يجيني رئيس مركز. كيفاش طلع دكتور؟ كيفاه بذاك الضوء؟ والله اعلم باش يضربوا فيه. اغزر سوامي. وظهره شوف ظهره كيفاه من تالي كله مغرب بالمطراك، كله بالمطراك. انا قاعد قدام الدار حسيت في ايديا كعبه بيره، كي ريتهم دخلت الدار. انا دخلت الدار وهما دخلوا وراي يتجاروا. بابا شدهم قالوا له مش بيك، قالوا له راهو شارع. ضربوا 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 هزوني. فهمت؟ يهزوني المنطقة نهارين عملوا فيا عمايل ما. انا خويا ظهره كسر في ظهره، جابها قطعه ب 5 ملايين ولا شنو هي، وعنده شلل النص اللوطاني، شلل تام 100%. لازم عملية معناها. وتوا يلزموا عملية ظهر قطعه ب 5 ملايين ساعة، وجرايه نص اللوطاني سقط. عانت شهادة، عانت الشهادة تفضل. هذايا نتاع الورقة. شنو هذايا accident ولا شنو؟ هذايا العنف اللي عملوه له، هذا عنف حتى سيد كبير. شو عنف في وسط عنف كروا عنف. كروا عنف. هذا الطبيب الوداني مازلت كي جبت ولد نهار ايش؟ نهار le deux نهار السبت، ايه البارح نهار السبت، ما هو le deux، معناها le deux وقت جابوا ولدي جيت معاه. معناها الطبيب وقت وصلت له دخل صور عليه، صور له راسه ولا جناب وكل، قال لي ولدك لاباس يا دكتور ثابت، قال لي ولدك لاباس. ها اش عطاني؟ ها الدكتور مصحح، قال لي خذ له شوية الدواء ضريبة صغيرة وروح بولدك. يا ودي هم جماعة يحبوا عليه، قال لي ذيك امور تخصك يا دكتور، ها جماعة يتلفوا فيه يحبوا يهزوه. قال لك لا اخويا ذيك اموركم، ها وريق عطاها لي مصحح فيها نهار الاولاني le deux. عملوا له سكانير؟ عملوا له على راسه كسكانير، راسه وجنيه وتصاور، كيجي نقول لك 7 خلصت 120 دينار. مركز نعرف يا عيال شنو لاباس، قلت له برا مادام جيت انت، قال لي ناس فينا حتى نفضوها غادي، حتى خشين ثم هو ولدك شارب وجرينا في جرد. قلت له طيب روسك معايا تعمل الخير. مشينا مشيت وراه الاستمرار ورا المنطقة، دخلوا وقت دخلوا نشوف الجماعة اللي متقبح فيهم هو يبدو كذا يخزروا لبعضهم. مركز نعرف يا عيال شنو لاباس، قلت له برا مادام جيت انت، قال لي ناس فينا حتى نفضوها غادي، حتى خشين ثم هو ولدك شارب وجرينا في جرد. قلت له طيب روسك معايا تعمل الخير. مشينا مشيت وراه الاستمرار ورا المنطقة، دخلوا وقت.